مساء النور les amis، ان شاء الله راكم كامل بخير. ونشوفوا les modèles تاع gilet اللي راهم كاينين، ما شاء الله تحفه، الله يبارك ما شاء الله، لبستهم top. راهم يلبسوا à peu près من 40 حتى 48 ولا، وكاينين موديلات اللي يلبسوا grande taille حتى 60. شوفوا شباهي الموديل هذا يتلبس، هذا boutonné، تحل ال bouton هكذا هكا، وفيه le même modèle فيه la fermeture. الله يبارك ما شاء الله، فيهم la capuche، لبستهم تهبل، جايين طوال شويه، و les couleurs تاعهم تاني ما شاء الله. شوف كاين la couleur هذه، كاين la couleur هذه mauve clair، تهبل تهبل ثاني. شوفوا شحال مليح باش est-ce que راهي تبان bien، بصح ما ماهيش تبان مليح مليح. وكاين bien sûr في le noir ما شاء الله، خشانه، لبسهم في الشتا normal ما شاء الله.